شوف شوف، هذه احر شيبس في العالم او شيبس الموت، وهي واحد الشيبس يقول على انها حارة بزاف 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 لواحد الدرجة ما يمكنش على انك تحملها او انك تصورها. شفت بزاف ديال الاجانب جربوها وقالك على انها في الاول كتبان سهلة، ولكن من بعد كتعطيك واحد الحرورية اللي خطيرة بزاف. واي زعما تصدق نجربوها. اي voilà، على بركة الله هي جبتها، بديتها هي، بديت مع هاد الاندومي الحارة نضربوها في ثلاثة، وهاد الاندومي الحارة نضربوها في جوج، عطاوني معاها واحد ال cadeau. هادو صراحة ما غنجربوش في هاد الفيديو ديال اليوم، الا بغيتو نجربوهم شي فيديو واحد اخر اولا نديرو شي تحدي مع شي واحد خليوها ليا في التعاليق. والشيبس ديالنا هذا هو الشكل ديالها، انا دايرين واحد الفلفله براسها كتشكى، ودايرين فيها واحد الملاحظة اللي مهمة، ها هي هنا تبان لكم على انه دايرين فيها على انه زائد 16، يعني اللي غياكلها خصو يكون اكثر من 16 عام، لحقاش قال لك على انها حارة بزاف وما يقدرش الانسان انه يتحملها. الثمن ديالها 150 درهم. الا لاحظتوا الشكل ديالها داير بحال الشكل ديال القبر، داك اللي كتكون محطوطة فوق القبر بحال هكا، بس زعما لا كليتيها راه غتودع. عطيك معنا سلم ديال التعليمات، قالك على انها في الاول كتجيك عادية، 2 دقائق كتبدا الحرارة، 3 دقائق كتجهد بزاف، 4 دقائق كتنقص واحد شوية، و5 دقائق كتهبط، يعني تقريبا المفعول ديالها كيستمر 5 ديال الدقائق. اعطيك معها ليغا. وهذه هي الشيبس، شوف قداش كتجي فيها هنا RIP او لا RIP، يعني غتمشي للقبر لا كليتيها. ونفتحوا على بركة الله، بسم الله. شوف دابا هادي هاد الطريف هذا ب 150 درهم، شوف قداش غالية صراحة. بسم الله. حارة واحد شوية. بكره تندم يا جميل. عندنا واحد كاس ديال الحليب. اها اوه، انا راه عندي مع الحار، ولكن بغيت ما نشربش الحليب نشوف شحال نقدر نصبر. هما راه قال لك دقيقة جوج، قال لك في الدقيقة الثالثة كيتزاد الحرارة ديالها، يبان لك على ان عيني هنا دمعوا. اوه لا بغيتش نشرب الحليب، كنت بلاتي شوية. دازت تقريبا دابا دقيقة، الحرارة دابا انتقلت من اللسان بحال المنطقة هذه. اوه كتحس بالحرارة هنا بزاف، كنت زعما ما نستسلمش ونشرب الحليب، كتحس بحال شي جناوه تيضربوك، شي جناوه تيضربوك هنايا. الله اكبر الله اكبر. تزكيت من الموت. واو واو واو، لا وقع صافي غادي نستسلم. بسم الله. والدموع هبطوا ليا كاع ما كملتها كاملة. شوف باقي فيها واحد شوية هنايا. عرفتي ديك اللي كتبقى دير شغبوني يزول في الديمه، شغبوني يزول في الديمه، عضلات سيقان ترتعش، بؤبؤ اعين ينتعش. غالبا راسي ضرني وحق الله، الله يسر راسي ضرني. غتكون غالبا كتاكل هادي، خاصك تشرب الحليب بالتدريج باش يحيد لك الحرارة. بدات كتبرد، بدات كتنقص شوية الحرارة ديالها. واو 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 الخوت، شكون اللي ندير معاه تحدي على 500 درهم على هادي ياكلها وما يديرش réaction، يعني ياكلها ويقول لك عادي ما كاين لا حرارة لا والو، ما يشربش الماء لمدة 5 دقائق. ولكن اخويا راه عذباتني والله الا عذباتني. دابا راه باقي العذاب هنا، ما عرفت امتى غتبرد. انا راه مهمتي شداني شداني شداني. وعوك عوك عباد الله، عوك عوك. المهم كخلاصه صراحة والله حتى راه راكم عارفين انني ما كنبالغش، حار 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 بزاف، ما تقدرش على انك تستحملو. وحذاري ثم حذاري، عاودني عاودني، الدراري الصغار ولا شي حاجة، شي واحد مريض مثلا عنده القلب، عنده شي حاجة asthmatique، المهم شي حاجة، شي مرض مزمن، شي حاجة، حذاري ثم حذاري على انه يقرب من هذه، خطيرة خطيرة بزاف. ما كنضحكوش على انكم تجربوه الا كنتو كبار. خذ خلوا شي تجارب وتحديات و des challenges بحال هادو مثلا، او شي تحديات كما كانوا بغيتو نجربوا معاكم. تهلاو في راسكم. بوم.